طب ايه؟ اهو خلصت خلاص. يلا كفايه انت بس نفخ. بس انا بصراحه مش شايف يعني ليه لازم اكل اللي بتعمليه ده. احنا رايحين عند ماما على فكره. ما انت عارفني انا ما بحبش اروح كده، بحب اروح متظبطه شكلي حلو اهو، مفروض يعني تبقى مبسوط. انا مبسوط جدا، مش باين عليا انا حاطين من الفرحه. خلاص اهو خلصت خلاص. يلا يلا حبيبي.